بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي قناة ماريزو الأوفياء، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله بالنسبة للناس اللي راهم مسجلين في السي بي أو لا اللي راهم في البارو، غادي نشوفوا الطريقة كي نديروا عن طريق الانترنت. ندخلوا مع السي بي ونشوفوا واش راحنا أولا مسجلين في السي بي، وفي حالة إلا كنا مسجلين في السي بي غادي نعرفوا شحال غادي يخلصونا في الشهر وشحال ديال المده بقيت لنا ديال البارو او لا الشوماج. فالمهم هاد الطريقه راها صالحه للناس اللي راهم في الاير تي، وكذلك الناس اللي راهم في البارو، يعني الناس اللي فقدوا الخدمه ديالهم بصفه نهائيه. كما كنعرفوا فالحكومه الاسبانيه راه دارت التمديد ديال الاير تي حتى 30 شهر 9، ولكن يقدر يعني النقابات راه كطالب باش انه هاد الاير تي هذا يعني الحكومه دير التمديد ديالو حتى ل 31 شهر 12. يعني هاد الاير تي هذا الحكومه تقدر دير التمديد ديالو حتى ل 31 شهر 12، ولكن حاليا هو فقط الصلاحيه ديالو حتى ل 30 شهر 9. فغادي نمشيو متصفح ديالنا ديال جوجل، غادي نحاول نمشي معكم خطوه بخطوه. غنمشيو متصفح ديال جوجل ونديرو سي بي، ثم نضغطو انترو. هنايا cp.es نضغطو هنايا، دخل معنا الصفحه هذه. كما كنشوفوا الا مشينا هنايا التويتر ديال السي بي، الا مشينا هنايا نمشيو هنايا لتحت، نهبطوا لتحت هنايا. كما كنشوفوا نهار 2 شهر 7، يعني نهار الخميس اللي فات، السي بي راه دارت واحد التغيير على هاد الطريقه هذه باش يمكننا نعرفوا يعني واش حنا مسجلين في السي بي وشحال غادي يخلصونا والمده الزمنيه اللي باقيت لنا. يعني هاد الامر هذا راه كنت شرحته من قبل، ولكن عاودت له لانه راه كاين واحد التغيير. يعني كاين واحد التغيير بالنسبه للناس اللي كانوا جربوا هاد الطريقه هذه. ف الا تعقلوا كنا كندخلوا عن طريق كوينتا بانكاريا، ولكن ابتداء من نهار 2 في شهر 7 فقط غادي يمكننا ندخلوا مع السي بي عن طريق رقم الهاتف ديالنا. يعني كما كنشوفوا هنا كاين واحد التغيير. الا ضغطنا هنايا كما كنشوفوا هنا كيشرحوا لنا الطريقه كي غادي نديروا يعني ندخلوا مع السي بي. خصنا ندخلوا هذا الموقع هذا، وهنايا نمشيو في هذه البلاصه هذه procedimientos y servicios، ثم نمشيو personas، ثم نمشيو consulta los datos recibo de su prestación، ثم نمشيو consultas de la prestación، ثم نختاروا بين تليفون او موبيل، ثم نديروا الدني ديالنا ولا الني ديالنا مع رقم الهاتف. كما كتشوفوا هنايا ما طلبوناش النمره ديال كوينتا، فقط الحاجه الجديده وهي انه غادي نتوصلوا بواحد رساله اس ام اس في الهاتف ديالنا فيها واحد الكود. هذاك الكود هو اللي غادي يمكننا باش ندخلوا مع السي بي. يعني هذا هو الجديد. يعني هلو كنا كندخلوا بالنمره ديال كوينتا، ولكن يعني ابتداء نهار 2 شهر 7 فقط غادي يمكننا ندخلوا عن طريق الهاتف. وفي الهاتف ديالنا غادي نتحصلوا بواحد اس ام اس رساله نصيه فيها واحد الكوديغو دي سيغوريداد، وبهذاك الكوديغو غادي يمكننا ندخلوا مع السي بي. كما كنشوفوا هنايا باش نعرفوا واش عندنا الحق في يعني في البارو اولا، واش حنا مسجلين مع السي بي، وكذلك غادي نعرفوا في حاله كنا مسجلين غادي نعرفوا شحال غادي يخلصونا، وكذلك المده الزمنيه واش بقات لنا شهر ولا بقات لنا شهرين ولا بقات لنا 3 شهور ولا. المهم كذلك المده الزمنيه غادي يمكننا نعرفوها. غادي نحاول نشرح بواحد الشكل تطبيقي. غادي نمشيو لهاد الصفحه الاولى اللي دخلنا فيها في الاول، غادي نضغطوا هنايا فورمولاريو بري سوليسيتود بريستاسيونيز ديزامبليو. هنايا نضغطوا هنايا كما كنشوفوا. فهنايا نضغطوا هنايا procedimientos y servicios هنا، ثم هنايا نضغطوا بيرسوناس هكذا. هنايا نقدروا نديروا بزاف ديال الاجراءات كما كتشوفوا. كما كنشوفوا هنايا consulta los datos el recibo de su prestación. كما كنشوفوا nuevo acceso، يعني كاين شي حاجه جديده. علاش انا درت هذا الفيديو هذا؟ نضغطوا هنا في هذه البلاصه هذه هنا هكذا فقط. هنايا نمشيو هنا لتحت ونضغطوا consultas de las prestaciones هنا هكذا فقط. هنايا نختاروا بين تليفونو موبيل هكذا. هنا فقط خصنا نديروا الدني ديالنا، وفي حال كانت عندنا النيه نديروا النيه ديالنا، وهنا نديروا التليفون ديالنا، وهنايا نعمروا هاد الكوديغو ديال كابتشا. هاد الكابتشا هما فقط كيديروه باش يتحققوا باللي حنايا ماشي روبوت، حنايا انسان.
نعمروا هاد الحروف واخا ما راهمش باينين مزيان كما راهم هنايا. هاد الحروف هذه وش مرات كتكون ارقام نديروها هنايا ثم نضغطوا اكسيدير. غادي نحاول ندير واحد التجربه فقط كي نعمروا المعلومات ديالنا نضغطوا هنا اكسيدير. واحد القضيه بحال الا كان النمره ديال الهاتف ديالنا اللي عند السي بي نمره خاطئه فما غاديش يوصلنا الميساج. في هذه الحاله هذه خصنا ضروري حنايا نمشيو عند نشدو السيتا عند السي بي ولا لي نيم ونمشيو عندهم ونصحوا الداتوس ديالنا. الفيديو اللي مور هذا ان شاء الله غادي ندير الطريقه كي نديروا باش نشدو السيتا مع السي بي ولا لي نيم. يعني صراحه في اسبانيا راه كاين بعض المناطق اللي الاداره ديال السي بي ولا لي نيم راه فاتحه الابواب ديالها وكاين بعض المناطق اللي مازال ما فتحوش الابواب ديالهم. فالفيديو القادم مور هذا غادي ندير واحد المحاوله باش نشد السيتا عند لي نيم في المنطقه اللي ساكن فيها انايا وغادي نحاول ندير فيديو ونشرح لكم الطريقه. فالمهم في حالتي الا عطانا شي خطا فهذا يعني انه الهاتف اللي مسجل عند السي بي راه خاطئ. خصنا ضروري نشدو السيتا ونمشيو عندهم باش نصحوا الداتوس ديالنا. المهم ثم نضغطوا هنا اكسيدير. بعد ما نعمروا المعلومات ديالنا نضغطوا اكسيدير. كما كتشوفوا هنا كيقول لنا ودي راح صيفطنا لكم واحد اس ام اس. فعلا انا توصلت بها في الهاتف ديالي. هذيك الرساله ما علينا غير نفتحوها وراه فيها واحد الكوديغو نكتبوه هنايا كما جا نكتبوه هنايا ثم نضغطوا اكسبتار. هذا الكوديغو اللي جانا خصنا نحداو معاه راه فيه ليتراس ماجوسكولاس وفيه ليتراس مينيسكولاس يعني خصنا نحداو هذا الامر هذا. فقط نديرو ديك الكوديغو هنايا ونضغطوا اكسبتار. فغادي تفتح معنا الصفحه هكذا كما كنشوفوا هنا كاين بزاف ديال المعلومات. يعني هنايا من هنا غادي يمكننا نعرفوا النومينا ديالنا الريسيبو ديال النومينا شحال غادي نتخلصوا. هنايا كاين داتوس بيرسوناليس يعني المعلومات الشخصيه ديالنا يمكننا نتحققوا منها واش عندنا شي حاجه خاطئه ولا. من هنا كاين سولوسيتوديس يعني هذوك الطلبات اللي تقدمت بهم الشركه ديالنا امام السي بي باش يديروا لنا الطا هنا غادي نلقاوها. وهنا كاين دينيغاسيونيس يعني في حاله الا رفضوا لنا شي طلب ولا غادي نلقاوه هنايا. فالمهم حنايا اي واحد فينا الا بغيت تعرف شحال غادي تخلص ولا تضغط هنايا ريسيبو دو نوميناس تلقى النومينا ديالك ولا شحال غادي تخلص. يعني في الحاله ديالي مثلا هنا كيقول لي بانه تيبو دو بريستاسيون يعني هاد الطبيعه ديال هاد البريستاسيون اللي عندي انايا بريستاسيون كونتريبيتيفا اكسبيدينتي دو ريغولاسيون دو امبليو كوفيد 19 يعني انا راني مسجل في اير تي. هنا كيقول لنا سيتياسيون واش راحنا باخا ولا الطا. كما كتشوفوا معايا انا كيقول لي راك باخا. في الحقيقه انا راني مسجل في السي بي وكتخرج لي باخا. علاش؟ لانه الشركه ديالنا حاليا دارت لنا ما يسمى ب يعني اير تي بارسيال. يعني كاين جوج انواع ديال اير تي. كاين اير تي توتال واللي الشركه في هذه الحاله هذه كتسد الابواب ديالها يعني حتى خدام ما يخدم كلشي يريح في دارو. هذا كيسمى اير تي توتال. ولكن كاين واحد الاير تي سميتو اير تي بارسيال. في الحاله ديالنا الشركه ديالنا دارت لنا هذا الاير تي بارسيال. يعني هذا الاير تي بارسيال يعني الشركه كتفتح الابواب ديالها ولكن ما كيخدموش الخدامه كاملين. مثلا اذا كانت واحد الشركه فيها 100 خدام مثلا فربما الشركه غادي تعيط على 60 خدام يجيو يخدموا و40 يبقاو في ديورهم. وهنايا الشركه هي اللي عندها الحق تختار الخدامه اللي يجيو. يعني هي كتشوف على حسب العمل تختار دوك الخدامه اللي تسحقهم مثلا يجيو يخدموا. وان في الحقيقه هنا كتكون تناوب. يعني مثلا كل شركه كيفاش كدير كاين اللي كدير سيمانه بسيمانه كيكون تناوب ما بين العمال. كاين اللي كيخدم سيمانه ويريح سيمانه. كاين الشركه اللي كدير 3 ايام 3 ايام. فبالنسبه لي انايا في هذه الساعه راني خدام ولهذا كتخرج لي باخا. يعني الشركه كديكلاري بانه هذا السيد هذا راه خدام فهنا كتخرج لي باخا. مثلا الاسبوع الجاي ولا تقدر الشركه دير لي تقول لي ودي ما تجيش تخدم راه ما بقاتلناش الخدمه ريح في دارك مثلا. ففي هذيك الساعه هنايا غادي تخرج لي الطا. فالشركه غادي ديكلاري عند السي بي بلي هذا الخدام هذا راه حنا قلنا له يريح في دارو ما يجيش يخدم ما عندناش خدمه عاود كتطلع هنا الطا. يعني وفي هذه الحاله هذه في حالتي الا خدمت راك تخلص من الشركه وفي حالتي الا ما خدمتش هذوك الايام ولا هذوك الاسابيع اللي ما خدمتهمش غادي تخلصهم في السي بي. يعني الفرق ما بين ار تي توتال و ار تي بارسيال وهو انه في حاله ار تي توتال الشركه كتكون ساده والخدام كيتخلص 100% من السي بي. وفي حاله ار تي بارسيال الشركه كتكون حاله الابواب ديالها ولكن الخدام كيتخلص هذاك الشيء اللي خدموه في الشهر. مثلا خدم 15 يوم ولا خدم سيمانه ولا 20 يوم هذاك الشيء اللي خدموه يتخلصوا من الشركه والمده الباقيه
اللي كان في يعني ما خدمش غادي تخلصوا من السي بي. يعني هنا غادي يكون عنده جوج ديال النومينات، وهذه هي الحاله ديالي انايا في هذا الحق في هذا الشهر هذا. غادي نتخلص واحد النومينا من عند الشركه، وغادي نتخلص واحد النومينا من عند السي بي. كما كنشوفوا هنايا كيقول لنا فيتشا دينيسيو، يعني فوقاش الشركه ديالنا سجلتنا في السي بي. يعني في الحاله ديالي انا تسجلت في السي بي في 1 شهر 4 2020، وهنا كيقول لنا الفيتشا فينال. في الحاله ديالي انا عندي الحق في السي بي ولا نتخلص من السي بي حتى لجوج شهر 10 2020. يعني هنايا كنعرفوا معلومات مهمه على فوقاش تسجلنا في السي بي وشحال باقي لنا ديال الشهور اللي غادي يمكننا نتخلصوهم من السي بي. واحد الحاجه مهمه بغيت نشير لها، الله يجزيكم بخير، حداو مع هاد البلاصه هادي نيميرو دي ايخوس افيكتوس دو بريستاسيون. هنايا بالنسبه لي انا كيقول لي باللي الاولاد ديالي ولا شحال عندي ديال الاولاد صفر. يعني هنا كيقول لي انا ما عنديش اولاد، وفي الحقيقه انا عندي الاولاد. يعني كاين خطا. يعني في هاد الظروف اللي ندار فيها هاد الاير تي هذا، يعني تقريبا 4 المليون ديال العمال مشاو خطره واحده للسي بي ولا البارو، فكانت اخطاء كثيره. يعني حاليا كاين اللي مازال ما تخلصش كما نقولوا النومينا ديال شهر 3، وكانت اخطاء كثيره، وكاين اللي غلطوا له، وكاين اللي خلصوه جوج مرات، وكاين بعض العمال اللي بداو كيخدموا وتخلصوا جوج ديال النومينات. تخلصوا واحد النومينا من عند الشركه، وتخلصوا واحد النومينا من عند السي بي. في هذه الحاله هذه راه السي بي غادي يرجع ديك النومينا ديالو، يعني عاجلا او اجلا غادي يرجع ديك النومينا ديالو. يعني هذيك الناس اللي تخلصوا جوج ديال النومينات عن طريق الخطا، هذوك الناس خصهم ديك النومينا ديال السي بي يحاولوا يخليوها في البنكه، ما يجبدوهاش، لانه غادي السي بي غادي يسترجع ديك الاموال هذيك. بالنسبه للناس اللي كانت عندك 3 اولاد خص تخرج لك هنا 3، الا عندك 4 ديال الاولاد خص تخرج لك هنا 4. هنا الفرق اللي كاين وهو انه دوك العمال اللي عندهم اولاد كيتخلصوا احسن من هذوك العمال اللي ما عندهمش اولاد. هذوك العمال اللي عندهم اولاد ما كيقتطعوا لهمش بزاف من النومينا ديالهم. فقط نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. بارك الله فيكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.